السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا حبيبتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. رحب بالجميع، نقول لكم أهلا وسهلا بكم معنا. اليوم حبيت حنشارك معكم في تحضير وصفة لعلاج الزكام والسعال. وهذه الوصفة جد فعالة وممتازة بإذن الله. راح تعطيكم نتيجة مرضية. وهذه الوصفة أنا كنت استعملها من قديم الزمان، ندير هذه الوصفة ونلقى عليها نتيجة مرضيه. اليوم كي جيت نديرها قلت علاش ما نشاركش مع حبوباتي طريقه بالك يستفادوا منها. هنا قبل ما نمشي نحضر معكم الوصفه هذه عندي رجاء منكم حبوباتيكم تعملوا لايك للفيديو، كما تعملوا لايك للفيديو حيشوفوه ناس بزاف ويستفادوا منه. وراني نستنى في ارائكم وتعليقاتكم الجميله. نتمنى المشترك في القناه اشترك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلها جديد الوصفات. المكونات نحتاجهم في الوصفه تاعنا، نحتاجو حبه تاع برتقال. هاي لكم، انا عندي حبه تاع برتقال راني غاسلتها ومسحتها. والمكون الثاني نحتاجو انصاص من الليمون القشره نتاعهم. ونحتاجو سكر قندلي، عفوا انا عندي 2 حجرات من سكر قندلي. وهنا عندي ربع مغرفه تاع زنجبيل مطحون. وهنا عندي مغرفه صغيره تاع زعتر انا هنا عندي هذاك الحار، هذاك عندي زعتر الحار. تقدروا ديروا حتى لو ما كانش متوفر عندكم الحار، تقدروا ديروا زعتر العادي ولا ديروا نعناع مجفف. صح انا نحبها باش تعطيني النتيجه، نحب نديرها بالزعتر الحار كما نقولوا حنا زعتر البري، هذاك اللي تكون فيه الرائحه هذاك والحار. هنا انا واش ندير، نهز الحبه تاع البرتقال، نحي لها الجزء هذا العلوي ونفرخها، نفرخها من الداخل. نحل هذا الجزء العلوي. وهنا نحاول اني نفرغ الحبه نتاع البرتقال. هنا انا بعد ما فرغت البرتقاله تاعي كما راكم تلاحظوا، نحيت لها هذاك اللب تاعها الدخلاني، خليت غير القشره. هاي لكم البرتقاله تاعي، نحيتها الجزء العلوي وبعدها فرغتها من الداخل. هاي لكم. هنا واش نحتاج، هنا نسيت الماء كنت حطيته من هيه، دونك حطيت الطبسي اللي فرغت فيه البرتقال لقيت الفنجان. ونحتاج فنجان تاع ماء عادي. هنا دوك انا نشعل النار ونحط البرتقاله نتاعي على النار. هنا انا شعلت النار، شعلت الطابونه الكويزينير تاعي، ونحط الحبه نتاعي تاع البرتقال على النار، ونضيف لها الفنجان نتاع الماء كما راكم تلاحظوا. هنا انا باسكو البرتقاله تاعي راهي كبيره، ديت فنجان تاع ماء. نتوما الا كانت البرتقاله نتاعكم صغيره اقل من هكا، ديو 2 مغارف تاع ماء حتى 3 مغارف، على حساب الحجم تاع البرتقاله نتاعكم باش ما يسيحلكمش الماء. وكما راكم تلاحظوا هنا انا نقص لها شويه ونخليه دوك هذا الماء حتى يغلي لي الماء اللي درته في الحبه تاع البرتقال. دوك انا نخليه حتى يغلي لي شويه ونعاود نرجع لكم. هنا انا غلى لي الماء اللي درته في الحبه تاع البرتقال. دوكا واش نضيف الليمون، هذوك الانصاص تاع الليمون. كما شفتوني لحت هذوك الاجزاء في 2 تاع الليمون. نضيف سكر قندلي، هذوك 2 حاجات تاع سكر قندلي. ونضيف الزنجبيل والزعتر البري هذاك. بهذه الطريقه ونخليهم يزيدوا يغليو في هذاك الماء اللي راني دايرته لداخل في البرتقاله. دوك جوست يغليو لي برك ونطفي عليها ونخليها تبرد ونكملوا مع بعض. شفتوني كيما درت هذوك 2 اجزاء تاع الليمون، ودرت هذوك 2 حجات تاع سكر قندلي،
وضفت الزعتر البري والزنجبيل، ونخليهم دوكا يغليو مع في داك الماء، وبعد ذلك نرجع ليه. انا هنا وغلى لي الماء هذاك اللي راني دايرته في البرتقال، يعني مع سكر قندلي والليمون والزعتر والزنجبيل، وكنطفي عليه ونخليها تبرد شويه حق ما نعصرها ونرجع لكم. هنا انا بعد ما طفيت على البرتقاله تاعي النار كما راكم تلاحظوا، هنا راني يعني شويه هذاك الجزء الفوقاني اني فرغته يعني في كاس هنا يكون نظيف. دوك نكمل نفرغ كلش، نعصر يعني البرتقاله تاعي جيدا. هنا ما تخافوش، يعني البرتقاله تاعي راهي ما تحرقتش، يعني كحالت برك من تحت بصح نورمال. هاي ليكم، اتمنى الصوره تكون واضحه. هاي ليكم البرتقاله يعني عادي. عصرها جيدا باش نتحصل على هذاك المحلول. هذاك المحلول هو عباره عن سيرو، هذاك هو اللي نحتاجوه. عصرها جيدا ونرجع لكم. هنا انا بعد ما عصرت يعني البرتقاله نتاعي مليح صايب، عصرتها جيدا. هذا هو المحلول اللي تحصلت عليه، يعني كما نقولوا هذا هو السيرو اللي تحصلت عليه. هذا هو كما نقول هذا هو الدواء تاعنا اللي حين نشربوه باش يعني يساعدنا في الشفاء من الزكام والسعال. هذا هو، نتمنى الصوره تكون واضحه. هاوليكم هنا تحبوا تضيفوا له، يعني انا بما اني درت فيه سكر قندلي يعني حنكتفي به هكذا، يعني مانيش حنضيف له لا سكر ولا عسل. تحبوا يعني تضيفوا له عسل حر ولا سكر، يعني لكم الاختيار. يعني تحبوا تضيفوا له يعني هذا الخليط تحبوا تضيفوا له عسل حر او سكر. انا يعني راح اكتفي بسكر قندلي، يعني ماني حنضيف له لا عسل ولا سكر. مرات برك نضيف له العسل الحر. بالنسبه هكذا انا يعني هكذا نقدر نشربو انا عادي افراد العائله نتاعي. وكي نعودو حنمدو للاولاد الصغار، يعني سيو كي تعودو حتمدوه للاولاد الصغار هو باسكو يصلح للاولاد الصغار انكم تمدوه لهم برك. يعني كي تعودو ديروا في الزنجبيل ما ديروش بزاف، على بالكم بلي الزنجبيل شويه حار، سما حاولوا ديروا اقل من ربع الملعقه كي تعودو حتمدوه للاطفال يعني الصغار. اما باقي المكونات تبقى عاديه. وفي الاخر يعني تحبوا تضيفوا له تزيدوا له العسل الحر ديروا له. ونأكد ونعاود عسل الحر ولا سكر، ماشي تروحوا ديروا لي العسيله اللي يديروا بها الحلويات. نأكد عسل الحر او عسل الشفاء، هو مستحسن يكون عسل الحر. يعني هذا اختياري، تحبوا ديروه تحبوا ما ديروش. انا يعني نكتفي بسكر قندلي ونشربوه يعني الصباح على الريق، ويعني وفي الليل خلاص عندنا يعني قبل النوم تشربوه ان شاء الله باذن الله. يعني في مده 4 ايام، يعني 3 ايام حتى 4 ايام ان شاء الله باذن الله راح تلاحظوا النتيجه وتلاحظوا الشفاء. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم. اذا كان عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء تاعكم باش تعمل فائده. شكرا لكم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.